ليكزارسيس كيما قلنا نخرج واحد الاكزارسيس نمشي نكري واحد ويبلاج كرييت كاين واحد الورقة باش نرسمو فيها ونجيو نشوفو التمرين شني كيقول. التمرين هو خصنا نكريو الشيما د باز دوني د هاد اليونيفرسيتي. دابا شني قالنا واحد اليونيفرسيتي هادي حنا شوفنا جبرنا لونتيتي الاولى كومبوز بليزيور فاكولتي، يعني ديك اليونيفرسيتي كومبورت شني هي ديك الاسوسياسيون اللي بيناتهم بليزيور فاكولتي، يعني واحد فاكولتي هي لي زونتي واحد لونتيتي اخرى مربوطه مع اليونيفرسيتي. غنمشيو نبداو نطبقوا هيدا شويه بشويه. نسول هاد الشيء نمشيو للورقه ونشوفو قلنا شني عندنا. قلنا عندنا واحد الاونتيتي اسمها قلنا عندنا اليونيفرسيتي خصنا نكتبوها ماجيسكين ما تنساوهاش. هادي قاعده ساعه نزيدها لكم في هذيك اللي عملنا يونيفرسيتي. قلنا عندنا واحد اليونيفرسيتي يعني كنجيبو ديك اليونيفرسيتي فيها بزاف د لي فاكولتي، يعني شني كاينه واحد العلاقه اللي كاينه بيناتهم هي كومبورت. غادي نبدل الكولور باش كيجي داكشي ناصق. قلنا عندنا واحد اليونيفرسيتي فيها لي فاكولتي، يعني دابا حنا شوفنا بلي كاينين جوج لونتيتي كتبقى تقرا التمرين شويه بشويه كتمشي معاه. دابا جبرنا جوج لونتيتي والعلاقه اللي بيناتهم قلنا هي كومبورت وكنربطو بيناتهم ضروري. شكون عيطلك تينا؟ كتربط بيناتهم. نجي نعوضو الكولور نجيبو نفس الخط نربطو عاود بين هادوما بجوج. يعني شني قلنا هو شني قالنا كتشوف السؤال دابا خصنا نكتبو الارقام اللي غيجيو فوق ديك الاسوسياسيون. قالنا اون يونيفرسيتي يعني كاينه يونيفرسيتي واحده كومبورت بليزيور فاكولتي، يعني دابا ما عرفناش شحال كاينه من فاكولتي. يعني شنو نعملو في الجهه فاكولتي غنعملو ان. ايوا برافو. يعني كنعملو يونيفرسيتي كاينه واحده ماشي واحد يونيفرسيتي comporte plusieurs facultés. يعني ديك الفاكولتي باقي ما عندناش العدد ديالها. دابا نمشيو نكملو نشوفو مع النص التمرين. دابا نكملو مع النص التمرين. قالنا شاك فاكولتي عندها واحد النوم اونيك. يعني النوم اونيك شني كتعني اونيك؟ اونيك ملي كتشوف اونيك يعني هذا هو لاتريبيو كلي.
يعني نوم اونيك ميمكنش يكون عند شي واحد اخر. شني حنا قلنا التعريف لا تريبيكلي؟ شكون عاق على التعريف لا تريبيكلي؟ حتى واحد. لا تريبيكلي هو ديك لا تريبي اللي كتكون عندك انت، بحال كود ابوجي عندك انت، ما عند شي واحد اخر. بحال ديك رقم لاكارت ناسيونال عندك انت، ما عند شي واحد اخر. هذاك هو لا تريبيكلي. يعني هاد فاكولتي شنو هي؟ هاد فاكولتي عندنا اونتيتي فور، يعني عندها لا تريبيكلي ديالها، عندها نوم اونيك، وعندها ادريس، عندها ادريس برينسيبال، وعندها نيميرو د تليفون. يعني ملي كتشوف هادي كتمشي كتمثل دوك ديالها. قلنا شنو عندها؟ نجيبو لا تريبي كتمثل في هاد الدائرة. قلنا نجيبو شي كونور. قلنا عندها ديك لا تريبي عندها واحد النوم اونيك. النوم قلنا كنعملو حرف الاول ماجيسكيل نوم. شنو قلنا هادي اتريبيكلي؟ اتريبيكلي كيش كتمثل بشرطة متاحس. يعني كاين هاد النوم اونيك، نزيدو في ستوك شي حاجة تقاتلها. يعني عندها قلنا عندها النوم اونيك. شني عندها يا خو؟ لادغيس. عندها لادريس ديالها. برافو. بصح هادي لادريس ماشي هاديك ديكلي، يعني ما نعملو لا شي شرطة متاحس. عندها لادريس ديالها. هاد التمارين ديما كيطيح في الامتحان بحال هيدا، كيطيح ساهل من هذا شوية. يعني مخصكمش ديرو النقط ديالها. التمارين ساهل إذا عرفتي كل اتريبي كيش كتمثل، وإذا عرفتي قريتي كل حاجة غيجيلك التمرين ساهل. على 6 نقط، واقيلا 6 نقط مخص حتى واحد يدير. قلنا عندها نيميرو التليفون ياك، قلنا نكتبو لها هيدا نيميرو التليفون. كنربطو بيناتهم. دابا نمشيو نكملو عاود مع النص د التمرين. قالنا كاين واحد الأونسينيون إيدوي يصوندوي، يعني واحد إنسينيون كاين فهاد الفاكولتي. عاود قالك دابا باقي ما ديناش شي معلومة من هادي، يعني غنمشيو نكملو القراية. قالك اون فاكولتي كومبوز دو ديبارتمون، يعني دينا لي زون ديالها. كاينة فاكولتي فيها ديبارتمون، يعني كل فاكولتي فيها بزاف ديبارتمون، باقي ما عارفينش شحال من عدد ديبارتمون. شاك ديبارتمون عندها نوم اونيك. صافي كنمشيو نبداو نمثلوها. قالك كل فاكولتي نجيبو لونتيتي دابا جديدة اللي قلنا ديبارتمون. نعملو لا كولا. قلنا ديك لونتيتي اللي كاين خصنا نعملوها كاملة ماجيسكول، منساوهاش. ديبارتمون. هاد ديبارتمون شني قلنا الفاكولتي كتكومبوزي بليزيور ديبارتمون. يعني كاينة واحد اسوسياسيون بين فاكولتي و ديبارتمون. ديك الاسوسياسيون شني هي؟ واش اسوسياسيون ديدونتيفيكاسيون ولا اسوسياسيون عادية؟ دابا الا جينا نشوفو شني كاين هاد ديبارتمون،
عندها نوم اونيك، يعني ديبارتمون عندها التعريف ديالها، ما تيدونتيفياش ديك، يعني فاكولتي ما كتعرفش ديك ديبارتمون، يعني هادي ماشي اسوسياسيون ديدونتيفيكاسيون، اسوسياسيون العادية. يعني قلنا نجيبو هادي هيدا، نعملو لك كولات قبيلة. قلنا فاكولتي نربطو بيناتهم، يكون في الواقع داكشي داغيا كيتخرج دابا بيسي خصك تبقى. قلنا كاينة فاكولتي، شني هاد العلاقة الاسوسياسيون اللي كاينة بيناتهم، هي كومبوز، هي كومبوز. دابا من بعد ما عملنا الاسوسياسيون خصنا نشوفو الارقام. دابا شني قلنا، كل فاكولتي نرجعو للنص التمرين. هاي une faculté est composée de départements، يعني كل فاكولتي واحدة فيها بزاف ديبارتمون، يعني الرقم اللي غيكون هنا من فوقي شني هو؟ واحد. برافو، يكون واحد، يعني كل فاكولتي واحدة. الرقم اللي غيكون تحت شني هو؟ ان. ان. برافو، تشبقي ما يعني بزاف ديبارتمون، تقدر تكون كتر من ديبارتمون. دابا من بعد ما عندنا هادي كنمشيو نشوفو ديبارتمون شني فيها. ديبارتمون قلنا فيها واحد النوم اونيك، يعني هذا شني اونيك قلنا ملي كنشوفو اونيك شني كتعني؟ يعني ليه؟ ايوا اتريبي دو كلي، برافو. يعني كاين واحد النوم اونيك وكاين واحد الكود اونيك، يعني هادي عندها جوج لاتريبي دو كلي، وعندها واحد اللوكاليزاسيون وعندها التليفون. يعني نمشيو دابا نمثلو لي زاتريبي ديالها. شنو انا هادي هبط هادي فيني هاي. يعني قلنا النوم ديالها، قلنا النوم ديالها كلي، يعني كنكتبو لاتريبي كنزيدو الخط من تحت منه. يعني كاين النوم ديالها كلي، كاين النوم ديال وكاين عندها واحد الكود تا هو كلي، يعني كيتعدل بالخط كود. وعندها النمرة التليفون عاود، عندها اللوكاليزاسيون بعدا نبقاو ماشيين في الترتيب ديال التمرين. لوكاليزاسيون ماشي كلي، يعني مكايناش هاد الشرط، عندها واحد اللوكال ديالها، لوكال، وعندها واحد النيميرو التليفون. هنا عندها واحد النيميرو التليفون. صافي دابا غنليو بيناتهم.
من بعد ما لينا بيناتهم نمشيو نكملو النص التمرين. قالك في وصلنا دابا قالك ainsi qu'enseignant كي لو شيف دو ديبارتمون. حنا دابا بدينا كنجيبو عاد المعلومات كتر على ديك الانسينيو اللي قافين عليها هنايا. يعني الانسينيو مربوطه مع الفاكولتي بدوين، ومربوطه مع شنو اسمو مع الديبارتمون بشاف. يعني كاين واحد الشاف، كل واحد الانسينيو هو الشاف ديك الديبارتمون. يعني نمشيو دابا نمثلو الانسينيو ديالنا. قلنا كاينه واحد الانتيتي اللي اسمها واحد الانتيتي انسينيو. نعملو لا كولور ديالها بوحدها. انسينيو إذا تكتبها انسينيو هي هاديك. نساويو عندها شقل خدمة ساعة. قلنا هاد الانسينيو مع من مربوطة مع بعدها شوية باش نقدرو نربطوها مع الفاكولتي. مربوطة مع الفاكولتي بواحد العلاقة اللي هي ديك دوين ولا دوي، ولا منعرفش شنيا هاديك مكتوبة تما. هي نرجعو لنص التمرين نشوفوها. هي انسينيو دو لا فاكولتي اي سون دوين، يعني مربوط مع الفاكولتي وديك العلاقة هاديك. كنربطوهم. وهاد كتبو الاسوسياسيون شني اسمها. قلنا الاسوسياسيون هي اسمها دوين. ايش هاد؟ نعاود نكتبها. قلتلكم هادشي في الواقع ما يكونش عيدة طويلة، يكون ساعة. كنا كنخدموها في الواقع كنا سالينا هاد التمرين دابا. خدمة في بيسي شوية غدي الوقت. قلنا ديك العلاقة اللي كاينة بين فاكولتي العلاقة اللي كاينة بين دابا خصنا نشوفو الأرقام اللي غنعملو. شنو هما الأرقام؟ قالنا ان انسينيو دو لا فاكولتي اي سون دوين، يعني ان انسينيو دو لا فاكولتي اي سون دوين، يعني واحد الانسينيو كيمشي مع واحد الفاكولتي. يعني شنو الارقام اللي يكونوا هنا؟ هي واحد واحد. واحد. كاينه واحد هنا، كاينه واحد هنا. واحد. دابا نرجعو لديك العلاقه اللي شفنا قبيله. شنو هادشي؟ ديبارتمون مع لونسينيو. ديبارتمون مع لونسينيو. برافو. قلنا شنو كاين؟ كل انسينيو كيكون شاف ديبارتمون، وكاين لونسينيو اخرين كاينين في وسط ديك الديبارتمون. يعني الديبارتمون مع لونسينيو شحال عندهم اسوسياسيون؟ عندهم جوج د لاسوسياسيون. واحدة لاسوسياسيون الشيف، واحدة لاسوسياسيون ديك اللي كينتمي ليلو. يعني
يعني في المثال الواقع دابا ديبارتمون مثلا د لانفورماتيك كيكون عنده واحد استاذ هو الشاف ديك ديبارتمون وكيكون عنده اساتذه اخرين كيكونوا في وسط ديك ديبارتمون. هيدا قالوا لنا في النص التمرين فين هي شاك لا ماشي هادي هي كان انسينيو كيلو شاف دو سي ديبارتمون يعني كاين واحد الشاف ديك الديبارتمون. يعني العلاقة اللي كاينة بيناتهم شنو قلنا هي الشاف ديالها الشاف ديبارتمون نعملو لا كولا اللي بدينا به. قال لي ايوا وما قال لي دابا شنو خصنا نشوفو الارقام يعني شحال من شاف يقدر يكون لونسينيو يعني شنو الرقم اللي غيكون على الشمال وشنو الرقم اللي غيكون على اليمين يعني واحد. واحد يعني كل ديبارتمون واحدة عندها واحد الشاف ديالها. يعني ما يكونش واحد الشاف عنده جوج شابه جوج ديبارتمونت ولا واحد ديبارتمون فيها جوج لي شاف. يعني كيكون كل واحد ديبارتمون عندها واحد الشاف ديالها وما كايناش غير علاقة الشاف كاينه واحد العلاقة اخرى. يعني كل ديبارتمون فيها واحد العدد الاساسي واحد ان استاذ. يعني شنو العلاقة الارقام واحد ان واحد ان برافو. يعني غتكون هنا عندنا واحد غتكون هنا عندنا ان. صافي دابا نمشيو نكملو في التمرين. La date de prise de la fonction du chef du département. On garde la date de prise de fonction du chef. ونبقى في الباراغراف الثانية. قال لك هاد الديبارتمون كي اوفريو كور يعني شني كاين. هاد الديبارتمون ديك لونتيتي اللي عندها واحد العلاقة الاسوسياسيون مع واحد لونتيتي اخرى اسمها كور. يعني نمشيو نكريو في الورقة ديالنا ديك لونتيتي اللي اسمها كور. نجيو للورقة كريوها هنا باقي الخوا نبدلو لا كولر. قلنا لونتيتي اللي دابا عندنا جديدة هي لونتيتي كور. هاد لونتيتي كور شني قلنا عندها واحد العلاقة مع الديبارتمون هي اوفر. يعني نحطو لا كولا نشوف يبقى داكشي متناسق. كوبيو هادي كوبيو نجيبو هنا. شني قلنا هاد الديبارتمون مربوطة مع الكور. شني العلاقة دارت لي بيناتهم هي اوفر. يعني الديبارتمون كتوفري الكور اوفر. هادي كنشوفوها من نص التمرين. الاسماء كاملين كنشوفوها من نص التمرين ما كنعملوش شي حاجة بناقص. الديبارتمون كتوفري الكور يعني كل ديبارتمون شحال كتوفري لنا من كور. يعني شني الارقام اللي غيكونوا هنا عندنا واحد ان ديبارتمون واحد برافو. شحال واش غتوفري شحال من كور
إن إنكو فوالا. كل ديبارتمون وحدة. وتوفرينا إنكو. نمشيو نكملو نعملو هادوك كولر باش يبقى داكشي متناسق. نمشيو نكملو دابا عندنا شني الكور شني عندو واحد النوم ان كور، عندو واحد النوم وعندو الكود اونيك. شني كتعني زعما الكود اونيك؟ كلي هذا هو الاتريبي كلي، هو الكود اونيك. يعني عندو النوم، عندو الكود اونيك، وعندو النيفو، عندو فوليم، عندو فوليم اوغير يعني شحال من ساعات كيقراها، وعندو الديسكريبسيون يعني خصنا نمشيو نعملو لهم هاد الاتريبي ديالو كاملين نلصقوه. شحال من اتريبي كاين نحسبوهم باش واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة. خمسة الاتريبي صومي. يعني قلنا واحد، كوبي الثانية، الثالثة، كوبات الثالثة، الرابعة، الخامسة نجيبوها هنا. دابا نديولهم الأسماء ديالهم. قلنا عندهم النوم، كل كور عندو واحد النوم، الكود عندو الكود، هاهو عندو واحد الكود إنيك. الكود اونيك يعني اتريبي كلي. يعني خصنا نعملو له الخط من تحت منه. نعملو له الخط ديالو. النيفو كاينة فوليم اوغير في اش اختصرها. شنو قلنا كاينة النيفو. النيفو بقات النيفو ديسكريبسيون. بقات النيفو كتبوها عاوتاني هنايا النيفو. واخر حاجة هي الديسكريبسيون. ديسكريبسيون دابا بقالنا غير نهبطو بيناتهم صافي. تهبط النيفو هادي ديال الكور، هادي بدات الكور، ديال الكور، فوليم اوغير، ديسكريبسيون. دابا نمشيو نكملو في النص التمرين. فوليم او كاينة دابا الباز دوني enregistrer également les enseignants. يعني الباز دوني كتسجل لي زونسينيون. لي زونسينيون دابا عطينا لي زاتريبي لي زونسينيون اللي عندنا، حيتاش لي زونسينيون عملنا لونتيتي ديالو، ولكن لاتريبي باقي ما عندنا حتى شي لاتريبي ديالو. يعني نمشيو نشوفو دابا لي زاتريبي د لي زونسينيون. كاينة عندهم واحد الاي دي اونيك يعني هذا هو لاتريبي كلي. عندهم النوم، عندهم بيرو والتليفون يعني شحال، واحد جوج ثلاثة أربعة.
وقيلا الصداع كيوصلكم تا نتوما ياك. ماشي مشكل. قلنا كاينين 4 نمثلو ديك 4 اللي كاين 1 2 3 ندوي لي شوية نجيبو 4. قلنا الاتريبيوت الاتريبيوت اللي ديالها هو الاي دي ايدونتيفيكاسيون. نوع الأيدي. يعني خصنا نعملو الاي دي نعملو الخط تحت منه حتى شوف الاتريبيوت ديدونتيفي اتريبيوت كلي عندها الاي دي وعندها عنده النوم نزيد شني عنده يا اخو عنده الاي دي عنده النوم عنده بيرو بيرو. والتليفون. كاين بيرو وكاين التليفون. خص في الاتريبي ضروري الحرف الاول ماجيسكل. صافي كنربطو بيناتهم. صافي نكملو في النص التمرين نكملو في النص التمرين بعد ما في كنا واصلين باراغراف الثانية فوليوم أول. عدلنا اونسينيو عدلنا لي زاتريبي ديالو لي زونسينيو طرافاي هادي عملنا قبيلة في الأول. يعني كل اونسينيو كيخدم في حق ما عملناش الاسم حتى كنا باقي ما عارفينها. يعني هادي دا الاسوسياسيون اللي كاينه بين اونسينيون كاملين و ديبارتمون هي طرافاي. طرافاي نرجعو للنص التمرين. دابا لي كور سون اونسيني سو فورم دو موديل. يعني دابا كاينه عاود واحد الكور عندها واحد الاسوسياسيون مع واحد اونتيتي اخرى موديل. قالك ان موديل اسوسي ان اونسينيون. يعني هاد الموديل ماسوسي مع الكور وماسوسي مع الانسينيون. ماشي نمشيو نمثلو هاد نزيدو شوية في الباج. نمشيو نزيدو موديل. دابا قلنا شني لونتيتي اللي بانت جديدة هي الموديل. كنعملو لونتيتي موديل ديالنا هيدا. وهاد الموديل شني قلنا مربوطة مع الأونسينيو ومربوطة مع الكور. يعني نمشيو نعملو لا نجيبو واحد ليزون هيدا واحد الاسوسياسيون اللولية اللي غتكون مع الكور. الاسوسياسيون الثانية اللي قلنا تكون مع الأونسينيو. نربطوهم. واحد الاسوسياسيون تكون مع هادية
عاد كاينة هادي. نرجعو للنص التمرين نشوفو الأسماء. نيكور enseigner le modèle associé à corps. هاديك الأولى لي كور مع الموديل هي enseigner. تكون بحال واحد ان ما بين الموديل والكور، واحد الموديل بزاف د لي كور، واحد ان. أيوا كيكونو واحد الكور. لا، الكور ماشي زعما بحال الكور ماشي بحال اللي قلتي الداس. بحال اللي قلتي دابا نتينا كتمثل واحد الباج دوني، غتمل واحد الباج اسمها الكور، يعني ديك الباج غيطلعوا لك فيها لي كور كاملين. يعني ديك لي كور كاملين غيكون فيهم مثلا بحال موديل. دابا موديل اللي كنتي كتدخل الكور كنتي كتجبر غتجبر الباز دوني، غتجبر الموديلات اللي عندنا كاملين، غتجبر بي او غتجبر سي او وغتسكي في موديل واحد. يعني كاينه واحد الباج الكور فيها لي موديلات كاملين. فهمتي كيفاش؟ ها يعني العلاقه اللي بيناتهم اونسيني، يعني يكون واحد الباج الكور غيكون ديك الباج الكور غيكون فيها ان موديل على حساب. دابا نمشيو نشوفو ديك الليزون هادي اللي بقات موديل مع انسينيو. العلاقة اللي بيناتهم هي اسوسي. ان موديل اي اسوسي ا ان كور. يعني العلاقة واحد اللي واحد بيناتهم غتكون هاد. واحد واحد. برافو. ولكن هذيك موديل مع الكور اسوسي، قال لك ان موديل اسوسي ان كور، ماشي ما بين لونسينيون والموديل. يعني ما بين الكور ولونسينيون هي اللي غتكون عندنا واحد واحد وقيله. هاديك الساعة ديال اسونيو واحد واحد. شوف لي كور ناتي. Les cours sont enseignés for modèle. Le cours مليين مع موديل associé مع cours مع ان انسينيو. ها هي فين هي. يعني ديك الكور مربوط مع ديك الموديل، مربوط مع الكور ومربوط مع واحد انسينيو. فهمتي كيفاش؟ الموديل عندنا الموديل اسوسي مع واحد الكور ومع واحد الانسينيو. يعني هاديك عملوا لنا ديك العلاقة ديالهم بجوج في سطر واحد. يعني اه واحد ان. يعني ماشي واحد ان، واحد واحد. لا واحد ان، حيتاش واحد اونسينيو كيكون عنده كلشي عنده موديل واحد. دابا نمشيو نكملو عاد في النص التمرين. كنا وصلنا في هادي. دابا لي زاتريبي د الموديل. لي دابا نشوفو لي زاتريبي د الموديل. شنو هما لي زاتريبي د الموديل؟ عندنا واحد الكود اونيك. يعني شنو قلنا الكود اونيك؟ يعني هو اتريبي كلي. ça عنده واحد الكود unique et est enseigné dans un semestre d'une année. يعني عنده اني سكولير ديالو
عنده واحد الصال ديالو، يعني عنده الكود، عنده فينوش، عنده الكود، عنده الصال. عنده اني سكولير، آمين. عنده الصال، عنده السومستر. كود السومستر اني أربعة، يعني عنده أربعة د الحاجات هاد الموديل، يعني عنده أربعة لي زادخيل. عنده لا كولور. ديبليكيو أربعة مرات. يعني قلنا عنده الكود ديالو اللي هو اتريبي كلي، عنده واحد الكود، عنده واحد الكود اللي هو اتريبي كلي. قلنا عنده واحد الصال اللي غيكون فيها، عنده واحد الصال اللي غيكون فيها السومستر ولاني. السومستر لاني سكولير. برافو. عنده واحد السومستر ديالو، السومستر، عنده لاني سكولير لو اني. صافي كنربطوه معاه. دابا عاود نمشيو نكملو في النص تسمعين. لا باز دوني enregistré les étudiants inscrits. دابا عاد وصلنا في داكشي اللي غيكون عند لي زيتيديون، يعني كتسجل لي زيتيديون دون ان موديل. يعني هذا شني، يعني لي زيتيديون مربوطين مع موديل. شني الاسوسياسيون اللي بيناتهم؟ هي انسكري اي لوغ نوت. يعني كاينه عاود واحد الاتريبي تكون النوطة هادي، واحد الاتريبي بوحدها حتى هي ماسوسية مع موديل دون سو موديل. اي لوغ نوت دون سو موديل، يعني شني غنمشيو نزيدو étudiant، نزيدو entité étudiant، نمشيو نزيدو entité étudiant، نزيدوها ماشي كولور. يعني الانتيتي اللي قلنا دابا كاينه جديده، كاين عندنا étudiant. هاد étudiant شني قلنا عليه؟ قلنا هاد الاتيديون صحيح الموديل. انسكري في موديل، يعني عنده اسوسي مع موديل، هي مع موديل. يعني نجيبو له واحد الاسوسياسيون ديالو، نبطو شويه وغنربطوهم. نربطو هادي هي، نربطو هادي.
نعملو الكولر ضربت كان عندنا كان شنو قلنا ديك الغولاسيون شنو يسموها انسكري برافو غولاسيون يسموها غولاسيون اسمها انسكري كان عندنا واحد الموديل ان ايتيديو. لا فهمتيش علاش دابا حنا واش كنلقاو واحد لا الموديل كنظن عندنا واحد ياك عندنا واحد موديل عندنا ان ام عندنا مثلا 6 موديلات كيكونوا عند بزاف د لي زيتيديو فهمتي كيفاش يعني دابا انا واش عندي واحد موديل دابا انا كنقرا في لافاك ولا نتينا دابا شحال خصك تقاد موديلات في هاد السوق خصك تقرا 5 6. 6 هو هذاك واش نتينا يعني بوحدك اللي بزاف غتقرا ديال 6 وبزاف د لي زيتيديون غيقراو ديك بزاف 6 د بزاف. الفيديو الموديل عندهم بزاف ديال يعني ان الموديل. ان ام ماشي نفس الفاريا العدد الموديلات ماشي نفس العدد هي هذيك تنتينا اللي عندك صحيح خصهم ما يكونوش نفس فهمت. العدد وصح من واحد الفاريابل هنا ان يعني كاين ان موديل غيقراو واحد ام ايتيديو ونمشيو نكملو عاود مع النص تاع وباقي خصنا نربطو واحد نوت دون سو موديل يعني النوت هادي غا اتريبي ماشي اونتيتي حيتاش رقم واحد نمشيو نزيدو نربطوه نجيب هادي فيها الترابط مع الانسكري حيتاش علاش حيتاش في السؤال قالنا décidez inscrit dans un modèle et leur note يعني مربوط يعني ديك مربوط لي زيتيديو مربوط مع النقطة ديالو مع الموديل ديالو نمشيو نكتبو هنايا النوت في قلنا مربوطة في الانسكري هادي مكنعملولاش رقم حيتاش هذا اتريبي دابا نزيدو نكملو عاود في النص التمرين la base de données enregistrer les informations relatives aux étudiants, nom, prénom, ID, étudiant, adresse, téléphone, filière, date de naissance. De garder les notes des étudiants dans les différents modèles. صافي دابا بقالنا غنزيدو لي زاتريبيت شنو يسمو حيتاش هاد السؤال ان نيسيسير دو غاردي لي نوت يعني في عملناه حنايا عملناه قبل يعني مادام غيدوز كل موديل ملي غيدوز كل موديل لواحد الاتيديون غتكون مسجل مع النوت يعني غتكون مسجلة مع النوت ديالهم يعني جاوبنا ديك بارتي الاخرية السؤال حيتاش ربطناها مع انسكري كنا ربطناها مثلا مع موديل مكانتش غتبقى مكارديان كل اتيديون يعني دابا خصنا نزيدو ديك 1 2 3 4 5 6 7 8 خصنا نزيدو 8 د لي زاتريبو نرتبوهم باش نجيو هنا باقي موضع يعني صافي دابا سالينا التمرين يعني باقي خصنا نعملو الاسماء د لي زاتريبي نشوفو لي زاتريبي كلي فينهم نوم ايدي نوم برينوم ايدي
ايدي اتيديون. ايدي هو اللي غيكون اتريبيك ليه، حتى الايدي ايدونتيفيكاسيون ديالك ميمكنش يكون عند شي واحد اخر، هو الابوش. يعني هنا نبداو نوم برينوم ايدي نوم برينوم قلنا كاين ايدي اللي هو اتريبيك ليه، يعني خصنا نعملو الخط من تحت منو. كاين الايدي، كاين الادريس، كاين الادريس، كاين الدات نيسونس، دات نيسونس، كاين دات نيسونس، وكاين الفيليير ديالو، كاين التليفون، كاين فيليير، كاين النمرة التليفون. بقاتنا واحدة، شناهي ديك الوحدة اللي بقات؟ جا نشوف. نوم برينوم ايدي الادريس تليفون فيليير دات نيسونس. 1 2 3 4 5 6.